Salam alaikum. On se retrouve dans une nouvelle vidéo. Donc, on a baqi l'analyse financière où اليوم inchallah غادي نشوفوا le dernier chapitre اللي هو le tableau de financement. Donc, غادي نشوفوا في هذا le chapitre هذا اشنا هو الtableau de financement و les objectifs ديالو وكيفاش كيكون هذا الtableau de financement او لا البريزونطاسيون ديالو. Donc, on commence par la définition et objectif du tableau de financement. Donc, le tableau de financement, est un état de synthèse, mais il est seulement obligatoire pour les entreprises ou les grandes entreprises. D'accord? Et les petites entreprises, qui ont un chiffre d'affaires ضعيف, ماشي يكونوش مجبرين انهم يديروا tableau de financement. Donc, il présente ou là, il met en évidence l'évolution financière de l'entreprise au cours de l'exercice, en décrivant les ressources dont elle a disposé et les emplois qu'ils ont effectués. Son élaboration se fait à partir du bilan fonctionnel. Donc, tableau de financement, qui confie l'évolution financière de l'entreprise ou l'exercice. Donc, je nous fais les ressources اللي عند l'entreprise, يعني المصادر المالية اللي عند l'entreprise أو اللي كتمتلك l'entreprise ou les emplois اللي دارت بهادوك les ressources أو les utilisations ديال هادوك les ressources. Donc علاش كنعتمدوا باش نصاوبوا أو لا l'élaboration ديالو كنعتمدوا على البيلون فونكسيونيل. Donc البيلون فونكسيونيل ديجا شفناه كوب بوحدو طرقنا ليه شرحته. دونك دابا ما غنضيعوش فيه الوقت وغادي نعاودو نشرحوه وهو ضروري يكون واضح ومفهوم بالنسبه اللي بغى يفهم الطابلو دو فينانسمون. دونك غادي نخليه لكم في لابار دانفو حتى ترجعوا ليه او كاو ما كنتوش فاهمينو او لا ما كنتوش ديجا شايفينو. دونك شنو هو لوبجيكتيف ديال الطابلو دو فينانسمون؟ Donc, elle permet de recenser les emplois nouveaux et les ressources nouvelles constituées au cours de l'exercice. Donc, voici qu'on fait les emplois ou les ressources, ولكن علاش قلنا هنا nouveau nouvelle لحقاش الطابلو de financement تيكونوا فيه الفارياسيون كنقارنوا دائما ما بين العام اللي فات وهذا العام. تيكونوا عندنا لي دوني ديال العام اللي فات وهذا العام وكنديروا لا فارياسيون entre les deux, c'est-à-dire كنعرفوا غير داكشي اللي تزاد ليا. داكوغ ما تنعرفش كلشي seulement او لا بديك لا ديفيرونس كنعرف شحال بالضبط تزادوا ليا ديال لي زومبلوا وشحال بالضبط تزادوا ليا ديال لي ressources. Il permet d'analyser les variations du patrimoine de l'entreprise et d'expliquer ces variations, notamment les investissements de l'exercice et les flux de ressources les ayant financés. Donc كما قلنا تيكونوا فيه les variations ما بين العام اللي فات وهذا العام. دونك اوتوماتيكمون غادي يكون فيه اشنو تزاد عندي كباتريمون سيتادير الممتلكات ديال هذيك لونتربريز وكنعرفوا منين جاونا بالضبط هذاك الباتريمون. يعني ديما تيكونوا عندي لي زانفيستيسمون او لا اشنو عندي او لا لي زومبلوا و لي ريسورس اللي ايون فينونسي هذوك لي زانفيستيسمون او لا هذاك منين جانا هذاك الباتريمون اللي هو اصلا راه تيكون سو فورم دي زانفيستيسمون. دونك فاش كنشريو دي زيموبيليزاسيون ولا راه سو سون دي زانفيستيسمون بور لونتربريز. Il décrit la variation du fonds de roulement, la variation du besoin de financement global et celle de la trésorerie nette. Donc, قلنا في البيلون فونكسيونيل فاش كنا خدمناه من بعد كنخرجوا à partir من البيلون فونكسيونيل le fonds de roulement. D'accord, اللي هما le financement permanent كنقصوا منه l'actif immobilisé, le besoin de financement اللي هو l'actif circulant moins le passif circulant ou trésorerie nette اللي هي la différence ما بين trésorerie ديال l'actif ou le passif ou là le fonds de roulement ou le besoin de fonds de roulement, la différence entre les deux. Donc هادو حتى هما شناهم في البيلون فونكسيونيل تيكونوا عندي في الطابلو دو فينانسمون وبالضبط كما قلت لكم توجور البرانسيپ ديال الطابلو دو فينانسمون كتكون عندي لا فارياسيون. يعني ديما كنقارنوا ما بين l'exercice précédent ou l'exercice en cours. Donc on passe la présentation du tableau de financement. Tableau de financement qui fait deux tableaux. Le premier tableau est le tableau de synthèse des masses du bilan. Donc ce tableau كنخدموا اولا ملي كنجيبوا لي دوني ديالنا كنخدموا بدو بيلون سكسيسيف, c'est-à-dire كنخدموا بالبيلون ديال l'exercice précédent والبيلون ديال هذا العام. D'accord? Donc comme son nom l'indique des masses de bilan,
دونك شنو هما لي ماس اللي كيكونوا في البيلان؟ راه هو الفينانسمون بيرمانون، اكتيف ايموبيليزي، اكتيف سيركولون، باسيف سيركولون و تريزوري اكتيف و باسيف. ودونك الفون دو رولمون و البوزوان دو فينانسمون تريزوري نت كنخرجوهم من هاد لي ماس. داكور؟ دونك سي تري فاسيل. كناخدو ليكزارسيس او كورون والعام اللي فات كنشوفو الفينانسمون بيرمانون شحال عندي كنحط هنا في ليكزارسيس ديال دابا وديال العام اللي فات وكنديرو لا ديفيرونس ما بين A و B. ليكزارسيس اللي حنا فيه كنقصو منو ليكزارسيس ديال العام اللي فات. هذيك لا ديفيرونس كنحطوها في امبلوا ولا ريسورس على حساب الماس. دونك بالنسبه للفينانسمون بيرمانون سي ان ريسورس، بالنسبه لاكتيف ايموبيليزي امبلوا، لاكتيف سيركولون ressources, l'actif circulant, pardon, emploi, ou le passif circulant, ressources, au trésor actif, emploi, au passif, ressources. Donc, déjà, comme on a fait, le passif, on fait les ressources de l'entreprise, ou l'actif, on fait les emplois de l'entreprise. يعني كل montant فاش غادي نقصوا ما بين العام هذا العام والعام اللي فات كنحطوا المونطون في بلاصتو ديال المونطون ديال الفينانسمون بيرمانون كنحطوه في الريسورس والاكتيف ايموبيليزي في لومبلوا وحنا غاديين. بالنسبه لا ديفيرونس ما بين الفينانسمون بيرمانون والاكتيف ايموبيليزي اللي هي الفون درولمون غتقول لي فين نحطوها امبلوا ولا ريسورس. غتشوفوا ديك الساعه شكون اللي كبر. كاين الفينانسمون بيرمانون كبر يعني لي ريسورس كتر من لي زومبلوا راه اوتوماتيكمون داك المونطون اللي عندي سي تا ريسورس. ولا كان لومبلوا كتر من لي ريسورس هنا راه اوتوماتيكمون لو مونطون غنحطوه في لومبلوا وحنا غاديين. Donc c'est très facile, tableau de synthèse des masses du bilan. On passe au tableau tani, le tableau des emplois et des ressources. Donc ce tableau nous renseigne sur l'évolution de la situation financière en termes de flux. Pour le haut de bilan, c'est qu'on fait les ressources stables et les emplois stables, et en termes de variation pour le besoin de financement ou celle de la trésorerie nette. Donc voilà هو الطابلو ديال لي ريسورس ديال لي زومبلوا لي ريسورس كيفاش يكون. دونك عندي فيه لي غران ماس ديالو هما لي ريسورس ستابل و لي زومبلوا ستابل. دونك سي بور سا قلنا في الفوق تيكونوا عندنا لي ريسورس ستابل و لي زومبلوا ستابل تيكونوا عندي اون تيرم دو فلو. بالنسبه لتحت ديال الطابلو دي زومبلوا اي لي ريسورس تكون فيه الفارياسيون دو بوزوان دو فون دو رولمون le besoin de financement, pardon, ou la variation de la trésorerie nette. D'accord? Donc, nous avons les 4 masses principaux. Nous avons la masse, nous allons vous dire. D'accord? Donc, l'première chose est la ressource stable. Donc, la ressource stable, c'est l'autofinancement. Donc, l'autofinancement, c'est l'ESG. D'accord, état de solde gestion. في لا فيديو بريسيدونت اللي مازال ما شافهاش هي نخليها لكم في لا بار دافو يمشي يشوفها. دونك ديجا راه ما داروا في لاناليز فينانسيير طابلو دو فينانسمون هو الاخر لحقاش كيعتمد على لو اس جي كيعتمد على البيلون فونكسيونيل. داكشي كامل خاصكم تكونوا ضابطينو باش يجيكم طابلو دو فينانسمون ساهل سينو راه غادي يجيكم ما واضحش. دونك نرجعوا بالنسبه للوتو فينانسمون قلنا هو الموين دو فينانسمون انترن ديال لونتربريز. دونك كيفاش كيتحسب؟ ديجا شفنا كيفاش كيتحسب. هو لا كاباسيتي دوتو فينانسمون كنقصوا منها لي ديفيدوند ديال هذاك العام. داكوغ فوالا ها هنا عندي لا كاف اللي هي كاباسيتي دوتو فينانسمون كنقصوا منها البينيفيس باش كنحصلوا على لوتو فينانسمون. شنو عاوتاني عندي في لي ريسورس ستابل؟ دونك لي ريسورس ستابل واضح يعني الموارد الماليه اللي عند الشركه اللي هما ستابل يعني تيكونوا ا لونغ دوري. داكوغ عندي لي سيسيون دي موبيليزاسيون c'est-à-dire هذوك البري دو سيسيون اللي كنبيعوا فاش كنبيعوا دي زيموبيليزاسيون. دونك هذاك لو بري دو سيسيون c'est une ressource pour l'entreprise. D'accord? Quoi d'autre? من بعد la cession ديال les immobilisations عندنا l'augmentation ديال les capitaux propres et assimilés. donc كيفاش كيكون عندي l'augmentation ديال les capitaux يعني راس المال كيفاش كيطلع عندي فاش كنديروا des apports soit en nature soit en numéraire c'est-à-dire كنجيبوا فلوس كنزيدوهم en nature كنشريو شي حاجه تتكون دي immobilisations ولا n'importe quoi شي حاجه كتزاد لحقاش فاش غادي نزيدوها
في l'actif immobilisé ديالي راه automatiquement الressources راه من الكابيتال. d'accord. quoi d'autre عندي les augmentations des dettes de financement. l'augmentation des dettes de financement هما فاش كناخذ des emprunts. فاش كناخذ un emprunt راه automatiquement c'est une ressource pour l'entreprise et هنايا كنهضروا على les ressources stables. c'est pour ça كنسميوهم dettes de financement. C'est bon, donc هذا بالنسبة les ressources stables. دابا نشوفوا les emplois stables, c'est-à-dire les utilisations ديال l'entreprise اللي كناخذوا بهم شي حاجة كتبقى ليا مدة طويلة. donc عندي أول حاجة l'acquisition des immobilisations. فاش كناخذوا une immobilisation soit incorporelle, soit corporelle, soit financière, soit en non-valeur حتى هي داخلة عندي في les emplois stables. donc les immobilisations en non-valeur vraiment c'est ce qu'on dit واحد sortie de l'argent, c'est-à-dire راه emploi même si la valeur ديالها يعني مهم كنقولوا en non-valeur لحقاش ما نقدروش مثلا نعاودو نبيعوها. donc عندي قلنا les acquisitions des immobilisations عندي les remboursements des capitaux propres. يعني فاش كناخذوا شي حاجه هي السورتي ديال لي فون ديالي فاش كتخرج من عندي السيوله بالنسبه ليا هذا راه امبلوا بالنسبه للونتربريز. عندي الرامبورسمون دي ديت دو فينانسمون. هنا فاش كناخذ كنكون واخده ان امبران باش نبدا نخلص هذوك لي زانويتي ديالي ولا لامورتيسمون ديال هذاك لومبران اللي تيكون براتيكي او كور دو ليكزارسيس. on passe le besoin ou la variation ديال le besoin de financement et la trésorerie. donc هاد les deux كناخذوهم من la synthèse des masses de bilan تلقاوها واجده دونك تنجيو وكنحطوها. دونك هنايا راه فوالا باين عندي بان هاد الشيء راه سو سون دي ريسورس. لي ريسورس راهم باينين لي زومبلوا سو سون دي زومبلوا وبالنسبه للفارياسيون دو بوزوان دو فينانسمون او ديال التريزوري على حساب شحال خرج لكم. داكوغ عندي ديال ليكزارسيس بريسيدون وديال هاد ليكزارسيس باش ديما كنقارن وتنعرف كما قلنا في الاول ديال لو كور اننا كنعرفوا شنو تزاد عندنا جديد comme des ressources et comme des emplois. donc j'espère tableau de financement يكون واضح فهمتوه ما يبقاش لكم غامض او شي حاجه ما فاهمينهاش فيه. الا مازال عندكم شي حاجه خليوها ليا ولكن غندوزو الابليكاسيون ان شاء الله. وهذاك التساؤل اللي باقي عندكم ان شاء الله كنتمناو ونسبيرون انه ما يبقاش. application. La société industrielle Karam, spécialisée dans la fabrication et la commercialisation de jus de fruits, met à votre disposition les documents et renseignements suivants. On a un bilan, le 31/12/2016, ou on a le net du bilan de 2015, de l'exercice précédent. Donc, on dit l'actif le brut ou l'amortissement et les provisions ou le net, ou l'exercice précédent indique le net, ou le passif indique le net des deux exercices. On dit l'actif immobilisé, circulant, trésorerie actif, le financement permanent, le passif circulant, trésorerie passif. donc تعرفوا باننا باش نعمروا داك الطابلو de financement كنحتاجوا les deux bilans successifs. On a des informations complémentaires. On a parmi aussi les données état des mouvements, des immobilisations, des amortissements et des provisions. Un matériel industriel a été cédé pour 90 000 dirhams. La société a procédé à une double augmentation de capital par incorporation de 188 000 dirhams de réserve et par apport à nouveau. En 2016, la société a distribué 12 340 dirhams de dividendes aux associés et a remboursé 76 098 dirhams d'emprunt. donc un des tableaux des immobilisations autres que financières 2016. donc un des les immobilisations ديالنا عندنا le montant brut au début de l'exercice. عندنا les augmentations ou les diminutions au montant brut de fin d'exercice. عندنا tableau des amortissements ou عندنا tableau des provisions. d'accord. donc مطلوب منا bien sûr باش نديرو tableau de financement. حنا déjà عارفين tableau de financement فيه deux tableaux. synthèse des masses du bilan هي اللي غادي نديرو الاول من بعد كنديرو tableau des emplois et des ressources. donc باش نديرو synthèse masse du bilan هذا كيخصنا tout d'abord نديرو البيلون en grande masse
باش نحسبوا هادوك لي سولد ديالنا. دونك البيلون اون غروند ماس خدينا البيلون ديالنا خدينا التوتال ديال لاكتيف ايموبيليزي وديال سيركولون تريزور اكتيف او فينانسمون بيرمانون باسيف سيركولون تريزوري باسيف. باش نحسبوا الفون دو رولمون فونكسيونيل اللي هو الفينانسمون بيرمانون موا لي زاكتيف ايموبيليزي عطانا 819330 والبوزوان دو فينانسمون جينيرال هو لاكتيف سيركولون موا الباسيف سيركولون عطانا 812130 و تريزوري نت سوا كنحسبوها بلا ديفيرونس انتر فون دو رولمون و البوزوان دو فينانسمون سوا بتريزوري اكتيف موا تريزوري باسيف. دونك الا خدينا الفون دو رولمون موا البوزوان دو فون دو رولمون دو فينانسمون عطاتنا 7200 و بيان سور الا خدينا تريزوري اكتيف ونقصنا منها تريزوري باسيف بيسك عندي هنايا زيرو غتعطيني 7200. دونك غادي نديرو دابا هاد سانتيز ماس بيلون. شنو غادي نديرو؟ غنديرو الفينانسمون بيرمانون ديال ليكزارسيس كورون سيتادير 2016 و لاكتيف ايموبيليزي اوسي و نديرو حتى ديال ليكزارسيس بريسيدون و لا ديفيرونس انتر لي دو كتعطينا الفون دو رولمون و لاكتيف سيركولون موا الباسيف سيركولون كتعطينا البوزوان دو فينانسمون و التريزوري نت هو لا ديفيرونس انتر تريزوري اكتيف و الباسيف اولا الفون دو رولمون موا البوزوان دو فينانسمون. Donc, le financement permanent, la différence entre les deux exercices, ou le financement permanent, c'est une ressource. L'actif immobilisé, un emploi. La différence entre les deux ressources. L'actif circulant, emploi. Le passif circulant, ressource. La différence entre les deux, emploi. Au trésorerie net, ressources. Donc, nous avons d'abord le tableau des emplois de ressources. دونك اول حاجه كنديرو فيه هو لوطو فينانسمون. لوطو فينانسمون حنا ديجا شفنا كيفاش كنخدموه او كيفاش كنحسبوه جوست في لا فيديو اللي قبل من هذا اللي مازال ما شافوش يمشي يشوفو. تناخدو الكاباسيتي دوطو فينانسمون كنقسم منها ديستريبيوسيون دي بينيفيس. وكيفاش كنحصلوا على الكاباسيتي دوطو فينانسمون هو الريزولتا نت زائد لي دوتاسيون دورابل كنقسم منهم لي ريبريز دورابل كنحيدو منهم لي برودوي دو سيسون كنزيدو ليهم الفينا. دونك كني لا كاف هي 271800 كنقسم لا ديستريبيوسيون دو بينيفيس راه عطيناها لينا كوم دوني في لي انفورماسيون كومبليمونتير وكنحصلوا على لوطو فينانسمون. فوالا كنحطوا لوطو فينانسمون ديالنا الكاباسيتي دو فينانسمون او ديستريبيوسيون دو بينيفيس. من بعد عندي لا سيسيون اي ريدكسيون ديموبيليزاسيون. يعني لا سيسيون يعني واش عندي شي سيسيون؟ وي عندنا اون سيسيون. عندنا سيسيون وحده هي ديال هذاك الماتيريال اندستريال اللي ب 90000 غنحطها. كانت عندكم اكثر من سيسيون وجمعوهم اولا ديجا راه عندكم هنايا بحال مثلا ايموبيليزاسيون كوربوريل غتجمعوهم ان كوربوريل تجمعوهم فينانسيير راه عندي هنايا تيكونوا سيسيون ديموبيليزاسيون كوربوريل و ان كوربوريل و فينانسيير سوف انا درت هنا غير هذاك الشيء اللي عندي مثلا ان كوربوريل لحقاش ما عنديش وفينانسي ما عنديش داكشي باش ما درتهمش لحقاش ما كفاتنيش لاسباس باش ندير طابلو دو فينانسمون. Et pour l'augmentation des capitaux propres et assimilés, كنخدموا بلا relation suivante ان الكابيتال ديال l'année en cours يعني ديال 2016 est égal الكابيتال ديال l'année précédente كنزيدوا ليه لي augmentations راه كناخذوهم من لي انفورماسيون ديالنا في الاول هاد الاوغمونطاسيون دو كابيتال وكنقصوا منهم لي رومبورسمون او كا او خلصنا شي حاجه. دونك هنا ما عنديش دي رومبورسمون عندنا جوست واحد لوغمونطاسيون ديال 188000 حتى هي غنقصوها باش غادي نشوفوا شحال غادي تعطيني هنايا في l'augmentation des capitaux propres et assimilés. Pour l'augmentation des dettes de financement حتى هي كنخدموها بلا ميم غولاسيون كناخذوا لي ديت ديال 2016 نقصوا منهم لي ديت المهم اللي بحال المعادله كنحيدوا منهم لي ديت ديال 2015 كنحيدوا منهم لي زوغمونطاسيون كنزيدوا لو رومبورسمون باش يعطيونا. دونك هنا ما عندناش لوغمونطاسيون هي اكس دونك غتاخذوا لي ديت ديال ان غنقصوا منهم لي ديت ان موان 1 ونزيدوا لو رومبورسمون ويعطيونا اكس على لي زوغمونطاسيون. Aussi la même chose بالنسبه l'acquisition et augmentation des immobilisations. كيفاش كنعرفوا اشنو شرينا اولا طلعوا لنا لي زيموبيليزاسيون كناخذوا لي موبيليزاسيون بروت ان ايتيغال immobilisation pardon brut n-1 كنزيدوا لي زاكيزيسيون كنقصوا لي سيسيون و توجور اللي محتاجينها بحال هنايا لاكيزيسيون دونك هي اللي كتكون عندي
اكس وكنخدموها على شكل معادله. بالنسبه للكابيتال ان وديت ان ايموبيليزاسيون بروت والكابيتال ديال العام اللي فات ولي ديت اوسي ايموبيليزاسيون بروت هما اللي كناخذوهم من لي بيلون اللي كيكونوا عندنا لي دو بيلون ديال ان و ان موان 1. بالنسبه لي زوغمونطاسيون سيتادير هنا واش الكابيتال واش درنا انكوربوراسيون اون ناتور اي اون نيميرير. دونك هنا وي عندنا بالنسبه لي ديت واش خدينا شي ديت اخر والغومبورسمون هو الغومبورسمون ديال هذيك لا مونسياليتي ديالي او لا امورتيسمون ديال لامبران اللي كنبقى نخلص. بالنسبه لي زيموبيليزاسيون كناخذو هنا واش شرينا شي حاجه وكنحيلو الا بعنا شي حاجه. بالنسبه للغومبورسمون دي ديت دو فينانسمون راه عاطينها هي كوم دوني في هذوك لي انفورماسيون كومبليمونتير ان لونتربريز خلصاتكم ديت 76890 درهم. بالنسبه لي زومبلوا اون نون فالور هما هذوك لي زيموبيليزاسيون اون نون فالور غنمشيو ليتيك ونشوفوا واش عندي شي اوغمونطاسيون سيتادير واش شرينا شي حاجه ديال لي زيموبيليزاسيون اون نون فالور. وي دونك عندنا واحد 9000 سي بور سا هي حطيناها هنا. من بعد كنجمعوا لو توتال ديال لي زومبلوا ستابل الفارياسيون ديال البوزواره قلنا منين غناخذوها من هذاك السانتيز مات بيلون والفارياسيون ديال لا تريزوري اوسي. ومن بعد كنجمعوا لو توتال و بيان سور تتكون ليغاليتي عندي ما بين لي زومبلوا و لي ريسورس. جيسبر كو لو طابلو دو فينانسمون يكون واضح صافي تكونوا عرفتوا تخدموه. الا مازال شي حاجه ما واضحاش خليوها لي ونجاوبكم عليها ان شاء الله. À la prochaine vidéo. Au revoir.